السلام عليكم، ان شاء الله يا رب تكونوا بخير وتكونوا في احسن حال. اليوم باذن الله حبيت نشارككم وصفه الفرماج فوندو ولا فرماج طري اللي تقدروا تستخدموه للطلاء ولا للمملحات ولا حتى للغراتان. هذا الفرماج بزاف بنين وسهل التحضير ومكوناته جد بسيطه. جربوا البنات هذا الفرماج وسجلوا هذا الوصفه وخبيوها رمضان. فرماج هذا البنات بزاف سهل وما فيش مكونات بزاف، ما فيه لا بيض ولا نشاء. هيا البنات حطوا لي لايك للفيديو ونروحوا كامل نشوفوا الوصفه وطريقه التحضير. اول حاجه لهنا البنات نحتاجوا الى الحليب من المستحسن انكم تجيبوا حليب خام اللي فيه نسبه عاليه من الدسم. هذاك اللي يعطيكم نتيجه افضل ونكهه افضل. يعني من المستحسن انكم ديروا حليب غير مبستر. اذا مش متوفر ديروا حليب البقره. انا لهنا استخدمت لنا الحليب تاع البقرات، درت 2 لتر. لهنا نجيبوا كاسرونه ونفرغوا فيها الحليب تاعنا ونحطوه حتى يسخن لنا. نحطه على النار ونخليه يسخن فقط. البنات لهنا ماناش حنفيضوا الحليب، راح نسخنوه فقط نوصلوه حتى ل 47.5 درجه مئويه. اذا عندك ترمومتر اللهم بارك، اذا ما عندكش دوك نعدلك كيفاش تعرفي باللي راهو سخن ولحق المرحله باش نضيفوا لها الخل والقارص. لهنا كما راكم تلاحظوا بديت نعصر في القارص تاعي وضفت له الخل الابيض. اذا مش متوفر عندك القارص تقدري تستخدمي الخل فقط، واذا عندك خل التفاح ثاني تقدري ديري خل التفاح. لهنا كما لاحظتوا انا خلطت القارص مع خل التفاح. لهنا البنات باش تعرفوا بلي الحق 47 درجه مئويه تحطي صبعك في الحليب. اذا تحملتي درجه السخونيه ما يكونش دافي ما يكونش يغلي، اذا تحملتيها بالاصبع ثم تعرفي بلي الحق 47 درجه مئويه. نبدا نضيف الخليط نتاعي اللي هو الخل والقارص ونبدا نخلط هكذا بهذا الشكل حتى ينفصل لي الخثاره تاع الحليب على المص تاع الحليب. اذا نبقى نضيف هكذا بالتدريج ونحرك، نضيف بالتدريج ونحرك هكذا حتى يتخثر لي الحليب نتاعي. شوفوا البنات اللي هنا بدا يتخثر لي كما راكم تلاحظوا في الفيديو هكذا بهذا الشكل. نستمر هكذا في العمليه حتى يتخثر لي كامل. شوفوا البنات ها هو المص لوحده والخثاره وحدها. لهنا نغلق عليه لمده دقيقتين فقط، نغلق عليه بالغطاء تاع الكاسرونه تاعي ونخليه لمده دقيقتين. من بعد نبدا نصفي الخثاره عن مص الحليب. اذا نجيب هكذا برك لالوش هكذا ونحطها في المصفات حتى تتقطر لي هكذا البنات بكل سهوله. هذه هي الخثاره تاع الحليب، نحيوها ونحطوها في الصفايه حتى تقطر لنا فقط ونتخلصوا من هذاك الماء الزائد. من بعد نجيبوا ملعقه تاع السيليكون هكذا البنات ونعصروه هكذا جيدا حتى نتخلصوا من هذاك المصل اللي بقى فيه. من بعد البنات تقدروا تستخدموا قطعه عشاش وتقطروه جيدا ولا ديروه هكذا بالايدي وتعصروه جيدا حتى نتخلصوا من هذاك المصل اللي بقى فيه زايد. وهذه الخطوه البنات بزاف مهمه، لازم نتخلصوا من كامل المصل اللي فيه حتى نتحصلوا عليه بهذا الشكل هكذا كما راكم تشوفوا البنات في الفيديو. نجيو هنا نخدموا مع بعضنا المكون السحري اللي هو عبارة عن محلول سترات الصوديوم اللي هو عبارة عن تفاعل حمض الستريك مع بيكربونات الصوديوم. إذا لهنا نحتاج إلى 2 ملاعق من الماء، ماء عادي من الحنفية، نحط فيه ملعقة صغيرة من حمض الستريك اللي هو ملح الليمون ونخلط المكونات جيدا حتى يذوب لي هذا ملح الليمون اللي هو حمض الستريك. من بعد نضيف له ملعقة صغيرة من بيكربونات الصوديوم. كي نضيفوا بيكربونات الصوديوم يحدث هذا الفوران نتيجة صعود CO2 اللي هو ثاني أكسيد الكربون. إذا البنات نكمل هكذا نخلط المحلول تاعي حتى نتخلص تماما من CO2 هذا هكذا بهذا الشكل
حتى يتنحى لي هذا الفوران نهائيا، يعني يتنحى لي هذا التفاعل كامل. من بعد نضيفوه للفرماج نتاعنا. اذا البنات نزيد نخلطه جيدا هكذا باش يتنحى لي هذا التفاعل كامل، باش نتخلص من ثاني اكسيد الكربون هكذا بهذا الشكل. نجيو درك المكونات نتاعنا تاع الفرماج. لهنا نحتاجو الى 50 غرام من الزبده طريه، نحتاجو الى اقل من نص كاس من الحليب، ونحتاجو لهنا الى هذه الاكليله ولا هذه الخثاره تاع الحليب، ونحتاجو ايضا الى هذا المحلول اللي هو عباره عن محلول سترات الصوديوم اللي خدمنا مع بعضنا. كما راكم تلاحظوا تخلصنا من كل CO2 اللي راهو فيه. نجيو نخلطوهم مع بعضنا المكونات مع بعضهم. لهنا اذا البنات جبنا هاد الخثاره تاع الحليب كما راكم تلاحظوا اني قاعده نفتت فيها، فتتوها البنات هكذا باش تسهل لكم تخلطوها بالبراميكسور. نحطها لهنا في البول تاعي تاع البراميكسور هكذا ونفتتها كامل بهذا الشكل. ونضيفوا 50 غرام من الزبدة اللي هي حوالي ملعقة ونصف من الزبدة. نضيفوا أيضا الحليب كما قلت لكم أقل من نص كاس من الحليب، ونضيفوا هذا المحلول اللي خدمناه مع بعضنا، ونضيفوا الملح. لهنا البنات الملح راني نسيته، والملح حسب الرغبة. نبدأ نخلط المكونات جيدا حتى يتجانسوا لي مع بعضهم هكذا بالبراميكسور ونخلطوهم جيدا. هنا راني ضفت الملح، وكما قلت لكم الملح حسب الرغبة. نتحصلوا على الفرماج تاعنا بهذا الشكل، لكن كما راكم تلاحظوا مازالوا في هذوك الحبيبات تاع الخثاره، يعني مازالت مرحله اخرى. لهنا نجيبوا الصحن يعني يتحمل الحراره، ونبدا نفرغ فيه كل الكميه تاع الجبن تاعي هكذا بهذا الشكل. نروح نشوفوا الخطوه الاخيره. نجيو دركا المرحله الاخيره اللي هي لو بان ماري ولا حمام مائي. نحطوا الفرماج تاعنا على حمام مائي حتى يذوب لنا تماما، ونتخلصوا من هذوك الحبيبات اللي تشكلت لنا من هذيك الاكليله ولا خثاره تاع الحليب. هكذا البنات نحطوا على حمام مائي ونبقى نحركوا هكذا باستمرار حتى يذوب لي تماما. هذه المرحله البنات تدي لكم حوالي من 5 دقائق حتى ل7 دقائق هكذاك تقريبا. اذا البنات استمروا هكذا في التحريك حتى يذوب لكم كامل. شوفوا لهنا وبدا يذوب، دوك نزيد نخليه يذوب خلاص. من بعد نروحوا نشوفوا المرحله المواليه. هنا البنات الفرماج تاعي راهو واجد كما راكم تلاحظوا. دوك نخليه يبرد تماما، من بعد نروحوا نحطوه في البورت مونجي. نبدا ندهن العلبه تاعي بالزبده ولا البورت مونجي تاعنا. تقدروا لهنا البنات تغلفوها بابي سيلوفان اللي هو لو بابي فيلم، تغلفوها كامل داخل. من بعد ما يبرد لنا الفرماج تاعنا نضيفوه مباشره. لهنا بعد ما برد لي يعني يكون بارد كما راكم تلاحظوا البول تاعي راهو بارد. نبدأ نفرغ الفرماج تاعي. من بعد في الاخير نجيب لو بابي فيلم ونحطه على السطح تاع الجبن تاعي هكذا باش ما يديرليش هذوك القطرات تاع الماء، ونحطوه في الثلاجه. البنات لهنا كي تحطوه في الثلاجه حطوه حوالي من 4 ساعات الى 5 ساعات. تقدروا تحطوه في الكونجيلاتور من بعد تحطوه لتحت. اذا كما قلت لكم البنات نغطي العلبه تاعي ونحطها في الثلاجه.
هنا بعد مرور 5 ساعات خرجته من الثلاجة كما راكم تلاحظوا. لهنا حبيت نعت لكم النتيجة. نحيو لهنا البابي فيلم تاعنا. شوفوا البنات جا روعة، حتى الطعم تاعو جا روعة. نتمنى انكم تجربوه وتستمتعوا بالمذاق نتاعو. هذا الجبن البنات راهو جبن طري، انا يعني كنت حطيته في الكونجيلاتور على هذه اللي جمد لي هكذا بزاف. دوك تشوفوا من بعد كيف يولي طري. اذا البنات كما راكم تلاحظوا لهنا قلبته هكذا باش تشوفوه، ونبدا نقسمه قدامكم. شوفوا البنات جاء النتيجة تاعو روعة. نبدا نقسمه. شوفوا البنات يجي روعة. هذا فرماج فوندو، تقدروا ديروه في الساندويتش، تقدروا ديروه في المملحات، يجي روعة. تقدروا ديروا به بيتزا. هذا الفرماج تقدروا تستخدموه في كل الوصفات نتاعكم. تقدروا ثاني تحتفظوا به لمدة أطول، ماهوش كيما الفرماج اللي نخدموه بالنشا من بعد تلقى لنا هذاك الماء. هذا الفرماج بزاف رائع والمذاق تاعو روعة. انا